اليوم اخترت لكم لايف فيه بزاف ديال اللحظات الغريبة وبزاف ديال المفاجآت، وغادي نحاول نعطيكم رأيي في كل حاجة وقعت. خليكم معايا في الفيديو كامل. هاد الحرفة هادي ورثتها عن الوالد ديالي الله يرحمه. في هاد النهار هذا عايش مع الوالدة ديالي ومع جوج ديال الخواتات اللي باقي ما تزوجوا. انا الكبير فيهم، وانا اللي مكلف كنعولهم وكنجيب لهم ما ياكلوا وكنتهلا فيهم، بحكم ان الوالد ديالي الله يرحمه خلى لي هذاك المحل وخلى لي هاد الحرفة هادي. وقبل ما يموت وصاني على الوالدة وعلى هاد جوج ديال الخواتات، داكشي علاش ما بغيتش نتزوج ولا نمشي نشوف المستقبل ديالي. المهم داكشي اللي كنجيب الحمد لله كافينا عايشين به، كنعيشهم بثلاثة، وفي نفس الوقت داكشي اللي بقى كنخبيه لدوائر الزمان، وربما مستقبلا ان شاء الله نتزوج ولا شي حاجة. ايوا المهم خدام في هذاك المحل اللي قلت لكم هنايا في تشيرانيت. كاع الناس عارفيني ولد الناس، يعني من المحل للدار من الدار للمحل. وقليل فاش كنمشي لشي قهوة ولا كندير يعني صداقات مع شي دراري، ولا حتى الصداقات ديالي قلال بزاف، وعندي علاقات قليلة مع الرجال وبالأخص مع النساء كاع ما كنعرف حتى شي وحدة صراحة. والمهم دازت الأيام أخوتي، بقيت خدام في هذاك المحل. مرة كنخدم على برا، يعني كيعيطوا ليا الناس نمشي كندير البريكولات، كنمشي مثلا للديور اللي تهرس ليه مثلا شي قفال، ولا اللي تهرسات ليه شي ساروت في شي قفال، ولا عنده شي مشكل في الباب كنمشي كنحلو وكنقادو ليه. ولا كاين اللي ما كيقدرش يجي لعندي كيعيط ليا وكنديبلاصا لعندو. واغلب الناس اللي كيعيطوا ليا غير هنايا في النواحي ديال اكادير، عندي الموتور ديالي موتوريزي كنشدو وكنمشي عند اي واحد عيط ليا كنمشي لعندو، والحمد لله كندبر على مصيري في خارج المحل ديالي، بالاضافه لهذا الشيء اللي كنديرو ديال السوارت في المحل. ايوا المهم اخوتي، هاد الحادثه الغريبه هذه وقعت ليا في العام اللي فات. في العام اللي فات اخوتي كنت خدام في المحل ديالي، ما بيا ما عليا. جيت واحد الصباح حليت المحل توكلت على الله، بديت خدام كنقاد في السوارت اللي عاطيني الناس، وكنقاد في داكشي اللي بقى ليا في الخدمه. وانا هكذا خدام اخوتي شاد الماكينه خدام فيها، حتى كتوقف عليا واحد السيده. هاد السيده هادي كانت دايره الزيف في الفولار ديالها، ولابسه واحد العبايه في الكحل. وقفات عليا قالت لي السلام عليكم، قلت لها وعليكم السلام. قالت لي الله يجازيك بخير، راني بغيتك في واحد الغرض. قلت لها واخا لاله الله يسمعنا اخبار الخير". قالت لي الله يجازيك بخير، راني كنت مسافره وراني يلاه جيت، وراني نسيت السوارت عند ماني الدار. قالت لي وراجلي راهو مسافر ما كاينش هنا، وبغيتك الله يجازيك بخير الا كنتي مسالي دوز معايا للدار للبارتما ديالي، راها كاينه غير هنايا. قالت لي باش تهرس الباب ولا تشوف لي شي حل باش تحل لي الدار، حيتاش راني ما لقيتش كيفاش ندخل. المهم انا قلت لها صافي ماشي مشكل، ان شاء الله واحد شويه راني غادي نمشي معاك، تسناي غير واحد نص ساعه بين ما نسالي هادشي اللي في يدي ونمشيو انا وياك ان شاء الله. قلت لها واش عندك شي طوموبيل؟ قالت لي اه. قالت لي طوموبيل هي راني حاطاها غير هنايا عند حدا الكارديان، الا كنتي مسالي يلا معايا نيت دابا نمشيو نقضيو الغرض. راني خليت البريزه ديالي غير عند واحد السيده جارتي اللي الله يجازيها بخير شدت لي حويجاتي. المهم انا شفت السيده زربانه، قلت لها واخا تسنيني غير ربع ساعه نسالي غير هادشي اللي في يدي ونمشيو. فعلا بقات واقفه عليا تما في المحل. ايوا وانا خدام في هذوك السويرتات اللي عطاوني الناس نقادهم ليهم. تقريبا قديت شي 3 ولا 4 ديال السوارت وحطيتهم تما، وقلت لها يلا. قلت لها ولكن راه خصني نرجع دغيا باش نعاود نحل المحل، لا يجي شي واحد يكون باغي الساروت ديالو. قالت لي صافي. وانا نسولها قلت لها فين عندك البورتما؟ قالت لي هنايا في واحد البلاصه يقولوا ليها تيليلا. المهم الناس ديال اكادير راهم عارفينها. ايوا خوتي ركبت معاها في الطوموبيل فعلا وهي ديماري. الطوموبيل ديالها كات كات، واحد الطوموبيل ديال دوفلفي باقا جديده مضروبه بالكوير من الداخل. تما عرفت بان هاد السيده هادي غادي تكون من الناس الاليبا، وحتى ديك البارتما غالبا غادي تكون من دوك البارتما ديال الهوت ستوندينغ اللي كتعرفوها اخوتي. المهم مشيت معاها فعلا، بقينا غاديين تقريبا واحد ثلث ساعه وحنا في الطريق ولا قل كاع، بحكم ان المسافه ما بعيداش بزاف. وصلنا لواحد الاقامه، هاد الاقامه هادي اقامه معروفه واقامه فاخره. المهم قالت لي هبط تسناني هنايا قدام داك الموبل. فعلا مشيت انا تسنيتها تما، مشات هي حطت الطوموبيل ديالها في البارك ديال هذيك الاقامه. المهم حطت الطوموبيل ديالها وهي طلع، وهي جايه عندي دازت هو الاول عند العساس. ما عرفت شنو قالت لي، المهم قالت لي شي حاجه وهي تجي لعندي قالت لي يلاه تبعني.
سبقتني هي وأنا نتبعها، دخلنا مع هداك ليموبل ديال هاديك العمارة، مشينا ديريكت لواحد السانسور، حلات السانسور وهي ضغط على ال4، طلعنا فعلًا ل4 وحنا نمشيو ديريكت قدام هداك الباب ديال البارتما ديالها. المهم قالت لي هذه هي البارتما وهذا هو الباب، وقالت لي شوف لي شي حل. المهم أنا من خلال الملاحظة الأولى هداك الباب دوك البيبان ديال تركيا اللي صعاب صراحة، قلت ليها ألا لا هاد الباب هذا راهو صعيب بزاف ولكن غادي نحاول معاه باش إن شاء الله نحلو ونلقى ليه شي حل. قالت لي صافي، قالت لي المهم انت راك معلم وإلا قضيتي لي الغرض إن شاء الله راني غادي نتهلا فيك ونخلصك مزيان. وهي تمشي عند ديك جارتها، مشات عند جارتها فعلا دقات عليها، قالت لها اعطيني هذيك الباليزه الله يجازيك بخير. شدات هذيك جارتها الباليزه جابتها ليها وعطاتها ليها وقالت لها بسلامة عليك. المهم سدات جارتها الباب وهي تجي لعندي، جات وقفات عليا قالت لي الله خدم سيدي الله يجازيك بخير. بديت خدام، جبت الماتيريال ديالي المسائل ديالي، بديت كنحاول انني نحل الباب في الاول بلا ما نهرس هذاك القفل اللي غالي بزاف. قلت غادي نحاول ما امكن نخدم غير بالطريقه اللي كنخدم بها، نحاول نحل هذاك القفل بلا ما ندير ليها شي ضرر لهذاك الباب. وانا كنحاول مع داك الباب والو اخوتي، تقول واش بغيت تحل؟ قلت لها الا لا هاد الباب هذا راه ما بغاش يتحل. قلت لها راه الحل الوحيد هو انني غادي نمشي للمحل، ننزل للمحل نرجع نجيب واحد داك الشنيور ديال الباب وغادي ندير التقابي فيه وغادي نحاول نهرس هذاك القفل ونحيدو. قالت لي لا راه الباب جديد وهذا وهذا، وراجلي الا جا ولقى الباب مهراس ولقاه متقوب بهذيك الطريقه راه هو غادي يتخاصم معايا. قلت لها ولا لا هذا هو الحل، ما عندك حتى شي حل. قلت لها الا شفتي شي معلم اخر غايقول لك نفس الهضره. بدات كتشوف قالت لي واخا، قالت لي المهم صافي غير سير هبط لتحت انا غادي نتبعك باش نديك نيت تجيب هذاك الشنيور. قالت لي وقضي الغرض. قلت لي وبين ما نيت نهضر مع راجلي ونتشاور معاه في هذا الموضوع هذا. فعلا انا مشيت هبطت مع الدروج وخليتها تما. هبطت مع الدروج وبقيت كنتسناها حدا داك العساس نيت، وانا كنتسنى تقريبا واحد 10 دقائق. ها هي نازله عندي، جات عندي قالت لي يلاه نمشيو. مشينا فعلا، وصلنا عاوتاني للمحل، هزيت هذاك الشنيور وما وهزيت شي واحد تنساوش دعم المنشار القناة وشي مسائل اخرى. قلت لها بالاشتراك يلا نروحو، قالت لي واللايكات يلا نمشيو. باش يطلعوكم مشينا جميع فعلا، وصلنا الفيديوهات. عاوتاني لهاديك فعلوا الإقامة، الجرس. طلعنا عاوتاني. شكرا ومرحبا بكم. يلاه بديت باغي نهرس الباب وهي تقول لي بلاتي. قالت لي تسنى الله يجازيك بخير. انا خلعاتني قلت شنو كاين؟ قلت ربما هذه غادي تكون تراجعات على هذه الرغبة ديالها انها تهرس الباب ولا راجلها قال لها ما تهرسيش. قلت لها بلاتي غير تصبر ليا واحد الدقيقة. وهي تمد يدها لاحتها في هذيك الباليزة، لاحت يدها في هذيك الباليزة، بقات كتقلب وهي تجبد شي سوارت من هذيك الباليزة، جبدتهم قالت لي حكا ما حكا هادو هما السوارت، راني غير نسيت، كنت حاطاهم هنايا ويسحب ليا واش خليتهم عند الوالد ديالي وعند عائلتي. قلت لها ماشي مشكل. قلت لها المهم انت دابا راكي قضيتي الغرض. قالت لي دابا هاك حل الباب. قلت لها حليه انت نيت، انت دابا مولات الدار وعارفه السوارت حليه. قالت لي لا غير حلو انت نيت. عطاتني السوارت، بديت كنقلب حتى لقيتهم وانا نحل الباب. قلت لها وما دابا صافي غير تنساوش نمشي. قالت دعم لي القناة غادي تدخل تشرب شي كاس ديال بالاشتراك اتاي، راني بغيتك واللايكات في شي باش غرض اخر. يطلعوكم جميع قلت لها اما هو هذا الفيديوهات. الغرض؟ قالت لي غير فعلوا دخل بعدا ان الجرس. شاء الله شكرا. ويكون خير. قالت لي راه هذاك الغرض عنده علاقه نيت مع هذا الشيء ديال القفوله والسوارت. قالت لي راه عندي لك واحد البريكور اخر. ايوا اخوتي، في الاول صراحه ما بغيتش ندخل بحكم انها مرات الرجال وبحكم انها كاينه غير بوحدها كيف تيقولوا، ولكن خلصاتني في البلاصه. جبدت لي 300 درهم، قالت لي هذا الخلاص ديالك حيت جيتي معايا. قالت لي واخا ما هرستي باب واخا ما درتي حتى شي حاجه، ولكن داك العذاب اللي تعذبتي وجيتي لعندي قالت لي غادي نخلصك مزيان. شديت انا هذيك 300 درهم خشيتها في جيبي، قلت لها الله يخلف عليك. قالت لي يلاه دخل دابا باش ان شاء الله نوريك شنو غادي دير عندي في الدار. قالت لي وغادي نخلصك من الفوق. دخلت انا عندها فعلا، جلست في واحد الصالون. مشات هي للكوزينه، بدات كتوجد في اتاي وشي حويجات جابتهم معاها. المهم وجدت اتاي، الصينيه ديال اتاي جابتها حطاتها ليا، قالت لي قلب اتاي. ومشات عاوتاني للكوزينه، جابت شي لوز شي كركاع، جابت شي تقاوت وهي تحطهم قدامي وشي حلوه. قالت لي توكل على الله خويا اتاي وكل وشرب، واحد شويه راني غادي نوريك البريكول اللي عندك. المهم بديت انا كنقلب في هذاك اتاي وانا مجمع معاها. المهم قلت ليها وسولتها، قلت ليها واش هاد البرطمه هادي واش يلاه خديتيها؟ قالت لي لا راني خديتها مده هادي. قالت لي راه راجلي خداها تقريبا 3 سنين وقالت لي راه هو كاين برا
خدام برا وانا بقيت هنايا في المغرب، وكيجي مره قالت لي كيطلع عليا، وانا مره كنمشي عند الوالدين ديالي كنشوفهم وكنتونس معاهم. قالت لي ولكن هاد الاخر فاش مشيت قالت لي طراو لي شي مشاكل مع مالين الدار، والشي اللي خلاني تلفت هكا. قلت لها ما كاين باس، قلت لها الاغلاط راهم تيوقعوا. المهم بقينا مجمعين، سولتني قالت لي واش انت حريفي في هذا الشيء، قلت لها اه. قالت لي واش مزوج عندك شي وليدات، قلت لها حاليا ما عنديش. قالت لي علاش، قلت لها ودي غير عندي الوالده مسكينه ومعايا جوج ديال الخواتات وما بغيتش الصراحه نتزوج ونخليهم. المهم بقينا مجمعين في شي امور اللي جاوني امور شخصيه، ولكن قلت ربما هادشي عادي، يعني حنا مجمعين وفي نفس الوقت راه حنا كنشربوا فاتاي. في الاخر فاش سالينا هذاك اتاي جمعت داك المسائل، قالت لي يلاه دابا نوريك البريكول اللي عندي. جمعت انا الوقفه ومشيت تابعها. المهم بقيت تابعها حتى دخلت مع واحد البيت. هاد البيت هذا غير من خلال الشوفه الاولى فيه واحد الكاتري فيه جوج. ربما غادي يكون عندها غير شي قفل في هاد الماريونيت، هو اللي خاصو يتهرس. ايوا المهم بقيت واقف كنتسناها تشير ليا على داك الماريو، وهي تقول لي انا قبل ما ندير هاد الشيء وقبل ما ندير معاك هاد الشيء قالت لي راه غادي نقول لك شنو كاين، وغادي نعترف لك بواحد الحاجه اللي ما عمرني صراحه اعترفت بها لشي معلم ولا شي واحد غريب عليا. قلت لها شنو غادي تعترفي لي، شنو غادي تقولي لي؟ قالت لي المساله كتعلق براجلي اللي كنت لك عايش على برا. قالت لي هذا الراجل هذا اللي مزوجه به انا، قالت لي مزوجه به تقريبا 4 سنين هذه. قالت لي وديما حارمني من يعني الحنان ديالو، وحارمني من هذيك الجلسه معاه. وقالت لي وغير كيجي غير مره في العام، يعني كيطل غير مره في العام، وشي خطرات قالت لي على عامين عاد كيجي كيشوفني. قالت لي وقرزاز معايا بزاف، لا من الناحيه العاطفيه لا من الناحيه الماديه. قالت لي واخا عايش على برا ويعني مسوقار وعنده الفلوس، ولكن ما كيصيفطش ليا والو، واغلب داكشي اللي كنشدو غير عند الوالدين ديالي. وفاش كنقول ليه صرف عليا وصيفط ليا كيقول لي انا راني ما عنديش. المهم قالت لي انا فاش كيجي المغرب ديما كان كيجي وكيدخل لهاد البيت هذا وما كيخلينيش ندخل معاه. قالت لي واخا انا مزوجه به ومزوج بيا وبيناتنا عقد شرعي، ولكن عمرو خلاني ندخل لهاد البيت هذا. قلت لي انا كيفاش هادشي غريب بزاف عندكم؟ قالت لي وها انت كتشوف. قالت لي راهو تقريبا حارمني من الفراش، قالت لي وحارمني من الامور الماديه حتى هي. وهي تزيد تقول لي باللي فاش كيدخل لهاد البيت هذا ديما كيدخل مع واحد الباليزه وكيدخل مع واحد البلايصه. قالت لي انا غادي نوريك هاد البلايصه، وهي تحل هذاك الماريو. قالت لي هاد الماريو هذا راه فيه واحد الباب كبير، وهاد الباب الكبير فيه واحد البلايصه كيدخل معاها. حلت داك الماريو فعلا، وهي تحل هذاك الباب ديال هذاك الماريو، وكان فيه تقريبا واحد البيت صغير وراه هذاك الماريو. هاد البيت هذا بحال البلاصه السريه ديال هذيك الدار. المهم انا صراحه ما بغيتش ندخل تما، قلت ربما هذه واقيلا باغا طيح عليا شي باطال ولا الله اعلم. راكم عارفين اخوتي العيالات راه عائله فكروا في شي حاجه الله يستر وبغاو يديروها راه كيديروها، والشيطان كيعاونهم في هذاك الشيء اللي بغاو يديروا. قلت لها انا ما غاديش ندخل تما بحكم انه هذاك المكان راجلك اللي كيدخل ليه، وبانه شي حاجه من الخصوصيه. قالت لي لا انا دابا راني مولات الدار وانا اللي قلت لك ادخل، يعني ما فيها حتى شي حاجه. قالت لي انا باغيه نعرف هذا الراجل هذا اشنو كيدير تما وشنو كيدخل تما. قالت لي وراني دخلت وقلبت تما، ولكن ما لقيت حتى شي حاجه من غير واحد البلاصه دايره بحال كفر فور. قالت لي وهذيك البلاصه فيها واحد القفيل صغير بزاف وما عنديش الساروت ديالو. قالت لي بغيت نحلو وحاولت معاه بجميع الطرق ولكن ما لقيت ليه حتى شي حل. قالت لي وصراحه فاش جيتي انت دابا باش تحل لي الباب وهذا وهذا، قالت لي راني جبتك غير بالعاني بهذه الطريقه هذه باش ندخلك لهنا ونخليك تحل معايا هذا اللغز هذا. في الاول انا صراحه ما كنتش باغي نلبي ليها الرغبه ديالها. قلت لها مادام كذبتي عليا وقلتي لي بانك باغي تحلي القفل ديال الباب وجبتيني حتى لهنا وهذا وهذا، ربما كاينه شي حاجه. قلت لها وانا الا وقعت شي حاجه انا غادي نحسب شفار ويقدروا البوليس يجيو يهزوا البصمات قلت لها ونولي في سين وجيم والله يستر نقدر نمشي للحبس.
قالت لي لا على حسابي، قالت لي انا متيقنه بان راجلي حاط شي حاجه هنا، وهذيك الحاجه اللي عرفتها انا ما غادي يقدر يدير هو حتى شي حاجه. المهم السيده بدات كتقنع فيا حتى قلت لها صافي، قلت لها ولكن من هذا الشيء كله غادي نحل لك انا نقفل وغادي نزيد في حالي، ما تعرفيني ما نعرفك، اللي كاين تما دبري راسك معاه، حتى من البصمات قلت لها مسحيهم ولا ديري شي حاجه. قالت لي صافي متفقين. والمهم دخلتني تما، دخلت مع هذيك البليصه، بديت كنقلب تما حتى لقيت هذيك البلاصه اللي قالت لي فعلا. هذيك البلاصه فيها واحد الكوفر فور اللي قالت، هاد الكوفر فور لاصق في الحيط، وفيه واحد البليصه بحال البلاصه ديال الساروت. المهم بديت كنجرب في هذوك السوارت اللي عندي وكنحاول نحلو، وتقول واش شي ساروت دخلات. في الاخر قلت لها شوفي هاد الشيء راه ما غاديش يتحل بالسوارت، قلت لها واحد الحل اللي عندنا هو انني نهرس هاد البليصه هادي ونحاول نحيد القفل هذا ديال هاد الكوفر. قالت لي صافي، قالت لي غير خدم على حسابي. المهم جابت لي واحد الرالونج، درنا هذاك الرالونج وحنا نشدو هذاك الكوفر فور، بديت كنتقب فيه كنتقب حتى حيدت هذاك القفل. فاش حيدت اخوتي هذاك القفال، قلت لها دابا منين تحيد القفل بلا ما نحل انا هذا الشيء غادي ندوز في حالي نمشي للمحل ديالي، انت دبري راسك دابا راه غادي تحل غير جبديه. قالت لي لا لا، قالت لي غير جبدو انت نيت، قالت لي وشوف معايا داكشي اللي كاين تما. قلت لها ماشي هادشي علاش اتفقنا. قالت لي المهم دابا راك وحلتي معايا وحلتي، قالت لي غير حلو قضي معايا الغرض، قالت لي وشوف لي شنو كاين تما وان شاء الله راه يكون خير. ايوا المهم انا شفت راسي نيت وحلت قلت لها واخا ماشي مشكل، ولكن قلت لها غادي نجبد لك داكشي اللي فيه الا كانت فيه شي حاجه قلبيها ودبر راسك مع راجلك. قالت لي صافي. فعلا حليته انا وياها وجبدنا هداكشي اللي فيه اخوتي شي حاجه غادي تصدمكم، وصدماتني حتى انا وصدمات السيده اكثر. لقينا اخوتي شي وثائق مكتوبين باللغه العربيه وشي وحدين مكتوبين باللغه الفرنسيه. هاد الوثائق هادو كيخصو راجلها اللي عايش على برا. هاد الوثائق كلها كتبين بان هاد السيد هذا ملعق، يعني عنده الفلوس بزاف، عنده اصول في دول اجنبيه كثيره بحال الدول الاوروبيه. وهاد الراجل هذا كيف تتقول وكيف قالت هي ما كان كيصيفط ليها والو، يعني كان كيصيفط ليها غير شي حاجه قليله. المهم في الاخر فاش حسبنا هذاك الشيء لقينا عنده الملاير ديال الدولارات، يعني راجل اللي كان ملياردير، ولكن للاسف كان هي عاطيها ابرطمون ومسكنها فيها وهو عايش الحياه ديالو في اوروبا. هذا الشيء اللي بان ليا انا. المهم في الاخر السيده شدات في راسها من هذاك الشيء وبقات كتبكي بواحد الطريقه هيستيريه. قلت انا السيده كتبكي لحقاش هاد السيد هذا خدعها وكذب عليها وما كيصيفط ليها والو، وديما كيتحجج بانه ما عنده والو. ولكن في الاخر صدماتني بهذاك الشيء اللي قالت لي انت كنتي وجه الربح عليا. قالت لي فاش جبتك وهذا وهذا، قالت لي كنت كنقول غادي يكون حاط غير شي وثيقه ولا مزوج عليا بشي وحده وهذا وهذا، ولكن هذا الشيء اللي لقيت راه شي حاجه اللي غادي تغير ليا حياتي، وحتى انت قالت لي غادي تغير لك حياتك. قلت لها كيفاش؟ ما فهمت حتى شي حاجه، شرحي لي. قالت لي اسمح لي راني كذبت عليك، راجلي راهو في دار الحق، راهو توفى. قالت لي راه توفى تقريبا هذه عام في الديار الاوروبيه. قالت لي وفاش توفى؟ قالت لي ما خلى لي حتى شي حاجه، ودابا راني كنمشي عند الوالدين ديالي كنجيب عندهم المصروف ديالي باش نصرف على راسي، مخلي لي قالت لي غير هاد البورتمان هادي هي اللي ربحت معاه. قالت لي وانا كنت شاكه باللي عنده الفلوس، ولكن ما كنتش عارفه كيفاش غادي نطلبهم وكيفاش غادي نوصل ليهم. وهاد الوثيقه هذه اللي جبتي لي دابا من هاد الكفر هذا هي اللي غادي تخليني نوصل لهاد الفلوس كاملين، بحكم انني غادي نكون وريثه ديالو من غير والديه. قالت لي اللي باقيين عايشين غادي يديو حتى هما حقهم، ولكن غادي ندي حقي من هاد الشيء كله اللي كتير بزاف. المهم صراحه فاش سمعتها قالت هاد الهضره هادي فرحت بزاف، قلت ربما غادي تحن عليا حتى انا وتعطيني شويه وتهلا فيا. ايوا المهم فاش قضيت ليها الغرض قالت لي صافي دابا غير سير غير سير. قالت لي راني غادي نعيط لك منين غادي نقضي الغرض. قالت لي وكون هاني راه غادي نعيط لك وغادي نتهلا فيك حتى انت. المهم مشيت انا في حالي فعلا، رجعت للمحل ديالي وبقيت كنفكر في هذاك الشيء اللي وقع بيني وبين هذه السيده هذه. داز اخوتي الايام، داز تقريبا الشهر الاول الشهر الثاني، قلت انا هذه السيده هذه قضات الغرض وغير
وما تنساوش دعم القناة بالاشتراك واللايكات باش يطلعلكم جميع الفيديوهات. فعلوا الجرس. شكرا ومرحبا بكم.